السلام عليكم. Symbol N6, toujours problème تاع catalyseur. هذا la sonde تاعو طارت من بلاصتها و catalyseur دايب، والحل الامثل في بلادنا انك désactiver ال système هذايا، ما عندكش حل واحد اخر. واللي يحب يخليه باينه، يشري catalyseur او يدير 9 ملايين و600 ويخليها à l'origine ويشري les sondes ويريح يشري. هذه هي. دوكا راح ندير له suppression électronique. هاي ديك la tête تاع les sondes لقيناها لداخل طايحة مع catalyseur. كي يصراك ال phénomène هذا عرف بلي عندك واسمو ال catalyseur تاعك دايب. اذا صبت الشابو تاعهم طاير هادو في زوج ولا واحد فيهم، عرف بلي عندك problème catalyseur دايب. هكذا راح نديرو la suppression، يتهنى من ال système هذا à vie. وقلنا لي ما يحبش désactiver، سهلة مهله، يحط catalyseur جديد ويرولي. وان شاء الله تكون المعلومة وصلت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.